السلام عليكم المتابعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا المتابعين ديالي العزاز، جيت عند مالين الدار لمدينة تمريرت وطلعنا للعروبيه، البلاد ديال با فين داير الزيتون. جينا شدينا الخدامة كنجنيو الزيتون، وقلت والله تنشارك معكم هذه الاجواء الرائعة. واخا كنت كنطلع شحال هادي بيني وبين هاد البلاصة، ولكن ما كان عندي لا يوتيوب، ما كنتش دايرة قناة، ما كنصورش. وفاش طلعت اليوم قلت غادي نصور معكم هاد الاجواء الرائعة. واخا راه معايا البنات خواتاتي والعائلة وكاين حتى الخدامة، ولكن ما باغينش نشدهم حتى عليهم. ودابا غادي نوريكم كيفاش دايرة هاد البلاصة وكيفاش ان شاء الله. انتم المتابعين ديالي، بحال هاد الشجرة هذه تبارك الله والده، ولكن والده زيتون قليل كما كتشوفوا. الا بان لكم حبيبات هاد الصغارين، هانتوما نزومي لكم هنا فين كيبان كثير. ولد الزيتون راه رقيق، ما غلطش بزاف، عرفتش غيعطي الزيت هذا العام اولا لا. نتوما كما كتشوفوا هذه ديال الارض ديال الوالد ديالي، وكاينه تاني هادي دايز بيناتهم الطريق، دوزو هنايا الطريق. يعني كاينه هاد الارض هادي ما شاء الله كبيرة. هانتوما غادي نشد لكم غير شي لقطات خفاف. راه الناس فين كيجنيو هنايا هانتوما، وهنايا كاين شجيرات تاني الفوق. المهم غنوريكم ان شاء الله حاجة بحاجة. شوفوا سبحان الله العظيم، هاد الشجرة هادي والده شي حاجة خفيفة كما كتشوفوها هي الشجرة، ولكن والده يعني شي زيتونات خفافه المتابعين. وهادي تاني ما والداش كاع نهائيا، هادي ما فيهاش ريحه الزيتون. هانتوما المتابعين، وشوفوا هذه تبارك الله والده، هذه والده الزيتون وفيها الزيتون داير الزيتون فيها شوية يعني غليظ، ما كانش كتولد ما كانش الزيتون كيجي في الشجر بحال اللي جا هذا العام. كان كيجي الزيتون تبارك الله غليظ، وشجره كتولد خضر، شجرة كتولد حمر، شجرة كتولد كحل. هذا العام والد تقريبا، المهم انا غادي ندور نشوف، والده تقريبا يعني كلشي كحل. فهمتوا المتابعين؟ ها هي حنا كيكون عندنا الشجر قصيرة، هي قصيرة ولكن والده ما شاء الله. هذه واخا راه ما والداش النيت كما مولفين كتولد حتى كيتهرسوا هذا الشطايب ديال الشجر، حنا كنقولوا الشطايب. فهمتوا المتابعين؟ هانتوما المهم غنوريكم راه الشجر تاني الفوق، غادي نطلع الفوق وغادي نوريكم ان شاء الله كلشي بحول الله. غنوريكم الشجر كامل. كاين معانا تا خويا قال لي ما تصوريش، حيدي عليا الكاميرا. قلت ليه لا غادي نصور. شوفوا تاني هادي حتى هي ما شاء الله والده. راه الشجر الفوق باقي ما كملناش. هذا اللي فيه هاد الكرمات هادو، هاد الكرمات ديال الكرموس، ها هي ديال التين، ها هما الكرمات ديال الكرموس. دابا نطلع الفوق نوريكم تاني الفوق. وهذا اللي لهاد الجهة تاني راه شاد على الجبل ديالنا، تا هو الزيتون ديالنا من الكرمات لهيه. ها البير غير كنسقيو بالبيار كما شفتوا البير اللي فاش حفروا الوالد راه البير. ها انتم راه الخدامة فين كيجنيو تاني، يعني الخدامة مزلعين. غنشد لكم غير اللقطات، راه واحد كيجني لهيه. هذا الزيتون ديالنا ها انتم كما كتشوفوا. هنايا خاوية هادي ما داير فيها بوري، كيدير فيها بعض الخطرات هاد الارض هادي خاوية، كيدير فيها بعض الخطرات اما البطاطا اما البصله، يعني هادي خاوية. وكاينه عاوتاني الارض كما قلت لكم فرقها الطريق. انا غنوريها لكم ان شاء الله بحول الله. ها هي فين جات اللي مفارقها الطريق، هي هادي غندخل ليها ان شاء الله وغادي نصورها لكم. هذيك باقي تنكملوا هادي، عاد غادي يمشيو لهاديك يجنيو فيها. ها هي الطريق، ها السلك دايرو با من هنا ودايرو لهاديك اللي من اللي، حيت ضروري خاص السلك يدور على الشجيرات. ولكن كنظن حيت انا الله جيت. هاد الجهة هادي ديال فين فرق با سميتو الطريق ما بين الزيتون والزيتون. هادي تقريبا ما والداش، هادي كاع فيها غير شي وحده ولا جوج، كل شجرة فيها حبه، جوج حبات. ان شاء الله غادي نكمل هاد الجهة هادي باش نوريكم هاي الطريق منين جايه. شي الطريق اللي فارق ما بين الزيتون والزيتون، والطريق الثاني غادا لهاد الجيم، حيت كاين الناس د العائله. المهم المخزن عطاها لنا يدوز الطريق هنايا. هذا مكان المتابعين، وغادي نوريكم ان شاء الله كل شيء بحول الله. هانتوما المتابعين، هانتوما نوريكم دابا. ها وليداتنا كيهزوا كيعمروا في الخنشه. ادم، عمرتوا السطيلات؟ نشوف. حتى الخنشة. نشوف نشوفها، ثقيلة الخنشه، باقي الخنشه ما عمرتش. يلا غير جنيو. هانتوما المتابعين، شوفوا ما شاء الله الزيتون هنا. حتى انتيا عمرتي السطيله، مزيان. هانتوما ها الزيتون فين عندنا، ها الشجيرات ديال الزيتون. ها انتوما باش ندور لكم تشوفوا تاني هنايا، واخا اول مرة كنصور هنا. كاين تاني الشجيرات ها هما. هانتوما يا الحباب، شو هادي والده الزيتون رقيق. شتي اذا ما كاينش الزيت هاد العام، ما كاينش. هانتوما المتابعين العزاز، هانتوما كاين شجيرات اللي والدين، كاين شجيرات اللي خاويين كاع ما والدينش، واخا كيكونوا والدين كيولوا داكشي رقيق. نتوما نتمنى يبان لكم، هانتوما رقيق. هانتوما هنايا كاين تاني شجر لهاد الجي، زيد لهاد الجي باش نوريكم. هانتوما ها الشجيرات ديال با مسكين، هاد الشجيرات هادو ديال الوالد ديالي. تبارك الله الارض كبيره، غير هي ما جايش الارض مواطيه، داكشي علاش كتبان بحال هكا. هانتوما مالين الدار كيهضروا. هانتوما الشجيرات فين كاينين. ها وغنهبط تاني نوريكم الارض الاخرى لتحت، ونوريكم الارض اللي خاوية. الارض اللي خاوية، كاينه الارض خاوية. هانتوما ونوريكم فين بانيين الدار ديال العروبية فاش كنجيو في الصيف، ولكن ما كنجلسوش هنا بزاف صراحة. مرة مرة بحال هكا الا جينا في وقت الزيتون اللي كنطولوا 3 ايام 4 ايام، اما في الايامات الاخرين بحال الصيف كنجيو عين نهار ولا كنباتوا ليلة وكنمشيو فحالنا. هذا مكان. هانتوما هنايا غنشد لكم غير الوالدة وخالتي. ها الوالدة راه خالتي وبنت اختي هز السطيله كتجني، ولهي كاين مالين الدار لتحت، ولكن ما الوالد وخويا وخواتاتي ما غنشدهمش، والخدامه، يعني غنشد لكم غير اللقطات وصافي. هذا مكان يا الحباب. ها انتم شوفوا تاني هذه ما والداش كاع، هذه سبحان الله العظيم. هاد الارض الفوقانيه اللي والده، اللي لتحت ما والداش كاع، اللي لتحت ما عرفتش علاش سبحان الله ما والداش، حيت ما طاحتش الشتاء. وهذه مرة مرة كيسقي با من البير. انتم تبارك الله شوفوا الزيتون. ما بغيتش انا هبط لكم نتاعي.